السلام عليكم الجميع، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. اكيد بزاف ديال الناس كيسمعوا على كاش بيب، وكاين اللي خدم في كاش بيب وجمع النقاط ولكن قال لك ما استفدتش. ممكن انت ما استفدتيش، ولكن واحد اخر راه استفد. وشخصيا كنعرف واحد السيد انه استفد جوج ديال المرات، تخلص ب1000 درهم جوج ديال المرات. ربما انت ما كتخدمش بالطريقة الصحيحة. اليوم غادي نوريك كيفاش يمكن لك تخدم على المشكل ديال ال parrainage. اللي عنده مشكل في ال parrainage غادي نوريك اليوم في هذا الفيديو كيفاش يمكن لك تخدم. الطريقة الاولى هو انك كتخلص، كتشري ال VIP ديال 49 درهم باش يمكن لك تشري الاعضاء. الا ما كانوش عندك ناس يمكن لك تشريهم بالنقاط ديالك. الطريقة الثانية اللي ما بغاش يخلص، هذه هي الطريقة باش يمكن لك تخدم. تيكون عندك هذا الكود هذا اللي حاطه هنايا، كدير الرابط ديالك كتشاركو مع الاصدقاء ديالك. كذلك كيمكن لك الا كان عندك ايميل، راه كاين عندك قناة، كدير فيديو بلا ما تبان، سواء كانت سيده او لا كان سيد، كدير فيديو بلا ما كتبان نتايا، كتحطو عندك في اليوتيوب وكتخدمي مع الناس اللي حتى هما بغاو تكون عندهم تجربه. الناس اللي تكون عندهم تجربه راه يدخلوا بالرابط ديالك وبالكود ديالك وغادي يتسجلوا، والناس اللي ما غاديش يكونوا مهتمين ما غاديش يتسجلوا معاك. هذا هو اللي كاين. الطريقة ديال العمل في هذا الموقع ديال كاش بيب، كنضغطوا على ثلاث الشرطات الفوق، كنمشيو publicité. هنايا انا دوزت المهام كاملين كما كتشوفوا، نضغط عليها غادي تقول لي لقد شاهدت جميع اشهار اليوم، دوز VIP للحصول على اشهارات غير محدودة والعديد من المزايا الاخرى، يمكنك العودة غدا لمشاهدة الاشهارات العادية. كل يوم كتدخل كتكليكي على واحد الصورة هذه ولا اشهار وكتخرج cliquez ici، كتكليكي عليها وكتاخذ النقط ديالك ديال اليوم وكتكمل دوك المهام ديالهم كاملين. الا ما كانش عندك ال VIP راه ما تيعطيوكش بزاف، كنتي خلص 49 درهم راه كيعطيوك بزاف ديال الاعلانات والاشهارات. غادي نجيو لل parrainage، هذا هو الكود ديالك كتشارك. انا مثلا عندي هنايا واحد راه كمل 30,000 نقطة، عندي هنايا 500 حتى يكمل الشخص اللي كان معاك اللي دخل معاك 30,000 نقطة، كتكون عندك انت 500. هذا الصديق اللي عندي راه عندي هنا 100، عندي في المجموع عندي 600. فهاد البلاصة هاد 600 في ال total خاصها تكون 20,000. 20,000 هي على 30,000 هي 50,000، ديك 50,000 هي اللي كترجع 1000 درهم، كتمشي ديريها انت في وفا كاش. غادي نرجعو لهنا، غنجيو لهنا ل mon compte. هانتوما كيما شفتو هنا 22,600، خاصني نوصل 30,000 وهنا خاصني نوصل 20,000. هذا هو الحساب ديالك. غادي نمشيو دابا لل VIP، ها هي 49 درهم. كاينين جوج ديال الطرق باش كتخلص. الطريقة الاولى كتخلص عن طريق البطاقة البنكية، الطريقة الثانية وهي وفا كاش، كتضغط على payer avec وفا كاش، كتخرج هادي، كتجي هاد الخانة هادي وكتكتب مثلا هاد الرمز هذا GGOC، كتدخلو هنا مباشرة، كتضغط على valider، كيخرج لك واحد الكود، كتسكرينيه وكتدير وفا كاش وكتخلص 49 درهم مباشرة، كتخلصها automatiquement كترجع عندك هنا ال VIP. غادي نعاودو نرجعو هنا. مثلا ما كنتيش عارف اي حاجة، كيف اربح 1000 درهم، كيف اجمع النقاط 50,000، ماذا افعل عندما اجمع 50,000 نقطة، كيف يمكنني استلام المال، ما هي شروط طلب الدفع، كيف اجمع نقاط ال parrainage، كم ساربح في ال parrainage، كم عدد الاصدقاء الذين يمكنني دعوتهم على اكثر، هل الاحالات غراميه، ما هو الحساب VIP، كيف يمكنني شراء الاحالات بنقاطي، كم عدد الاعضاء الذين يمكنني دعوتهم بنقاطي. هنا كتلقى جميع المعلومات، وهنا كتخرج. ولا بغيتي تكون عندك ال compte مسجل راه كتدخل automatiquement. هنا كاين ال paiement، هانتوما كما شفتو 50,000 نقطة كتعطيك 1000 درهم. هنا تلقاو الناس كاملين اللي استافدوا تلقاوهم هنايا، كلشي عندك في الحساب ديالك. هاد السيدة انت شتيها هي اللي ربحات 1000 درهم. هنا كاين عندهم انستغرام، كاين عندهم يوتيوب، وكاين الفيسبوك. غادي ندخلو لهنايا باش غادي نوريكم الناس اللي المجموعة ديالهم اللي رابحين. كاين هنايا الناس كاملين تلقاوهم هنايا، يتوصلوا بالمبلغ ديالهم كاملين. غتمشي لانستغرام، غتمشي للفيسبوك، يوتيوب، غادي تلقاوهم كذلك. هذا هو الطريقة مثل فهم لكم الناس اللي عندهم مشكل في ال parrainage كيفاش الطريقة باش يخدموا، راه ساهله. وانت راه بزاف كاين الناس اللي بغاو يخدموا، كاين الناس اللي ما بغاوش تيقولك هادشي ما منو والو، كاين الناس اللي كيديروا التجربة ديالهم حتى هما كيستافدوا. هادشي اللي كاين في هاد la vidéo هذا. والمهم كنتمنى يعجبكم هاد الفيديو ان شاء الله، واي واحد كان عنده شي حاجة ما فهمهاش يمكن ليه يتواصل معايا في الانستغرام ونزيد نفهمو التفاصيل كاملة ان شاء الله. نتلاقاو في فيديو جديد. السلام عليكم.